no place to go. كمان الأسبوع الماضي صار في تطورات دراماتيكية باليمن، والإخوة الحوثيين طحشوا على صنعاء ودقوا بالعرض. بعد ساعات على سيطرة المسلحين الحوثيين الشيعة على جبل النهدين المطل على القصر الرئاسي في صنعاء، تم إعلان وقف إطلاق النار بين المسلحين والجيش في العاصمة، حيث دخل القرار حيز التنفيذ. سمعت؟ انتوا بطل الجبل، جبل مطل اسمه جبل النهدين. هذا استراتيجي. نقطتين استراتيجية، استراتيجية. يعني المهم بس سيطروا الشباب على معسكر النهدين، ما ضل في ستيان واقفة على اجريها. أنا بعرفه هذا الجبل كثير منيح. ليك ما كثير صعب تفوت على النهدين، مش إنه بتعرف كم زر بدك تفجر؟ بس لحقت وفتت خلص. بتعرف كم عملية نوعية بدك لتقدر تفوت بين النهدين؟ بدك تخطيط، تطبيق وتنفيذ. بس المعركة فعلا تستحق المخاطرة. بالنتيجة أنت فايت بين النهدين، هذه مش حيلا يا محل ما توخذني. بس تفوت تنسى المعركة كلها. ايه فوت انت ونسي المعركة بقى. عم بيقولوا هلا إذا نجحت معهم بدهم يفوتوا على معسكر ما بين الفخذين. بس يقال انه هذا المعسكر كثير قاسي لانه في اعشاب كبيرة ما فيك تفوت بالهين. شو بيك شو مثل حرب فيتنام، قصب مص وقصص. وين بدك تفوت لجوا؟ يا الله فايتين بين النهدين. هي هلا انتم خليكم معنا لانه بعد ال break في top 5 اقوال مأثورة عن الرئيس الخالد نبيه بري. break ونرجع.